كان هذا الرجل آخر رجل في العالم. بعد أن عثرت عليه مجموعة من النساء حملنه واختطفنه. عندما استيقظ وجد نفسه يقتاد إلى مزاد. كانت جميع النساء متحمسات للغاية، فذهل الرجل. تذكر فجأة أنه ربح لتوه ينصيبا ب5 ملايين دولار في اليوم السابق، وكان يخطط لاستخدام المال لعلاج مرض أخته، لكنه واجه لصوصا في الطريق. ومع ذلك فقد سافر إلى المستقبل بعد 1000 عام. بدأ المزاد وحدقت به جميع النساء، وبينما كنا يواصلن المزايدة عرضت سيدة عجوز فجأة 20 مليار دولار. رأى الآخرون ذلك فتخلوا عن المزايدة، وفي النهاية تم شراء الرجل من تلك السيدة العجوز. وعدت مديرة المزاد السيدة بأنها سترسل الرجل إلى منزلها في اليوم التالي، لكن مديرة المزاد أخذت الرجل إلى غرفة خاصة وحاولت أن تستغله. قاوم الرجل بشدة، لكن موقفه الصارم جعلها تزداد انجذابا إليه. سيطر الرجل على المرأة، وعندما علم أنه في المستقبل بعد 1000 عام أصيب بالذهول. دخلت فتاة وزعمت أنها ستأخذ الرجل، وبينما كانت تتحدث صفعت بطاقة بقيمة 20 مليار دولار. حاولت مديرة المزاد إيقافها، لكن الرجل فكر في نفسه: إذا كان عليه أن يقضي حياته مع سيدة تبلغ من العمر 80 عاما فالأفضل أن يهرب الآن. كان على وشك تنفيذ خطته للهروب. حينها قالت الفتاة: لقد أنفقت السيدة العجوز 20 مليار دولار لشرائه بحثا عن زوج لحفيدتها الثلاث الجميلات. عند سماعه ذلك غير رأيه وقرر العودة مع الفتاة، لكن مديرة المزاد رفضت. وحين رأى الرجل ذلك خطط لاستغلال الفرصة للهروب، ولكن ما إن فتح الباب حتى أوقفه شخص غامض فجأة.